السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض وصفه هايله جدا لعلاج الكحه والسعال عند الاطفال والكبار. انا مجرباها مع اطفالي ومع زوجي، وما شاء الله جابت نتيجه حلوه جدا، لذلك قلت انقل لكم التجربه. المكونات بتاعتها سهله ومتوفره عند اي عطار. اول حاجه معانا ورق الجوافه، اللي هي ثمره فاكهه الجوافه. الشجره بتاعتها بيكون ليها اوراق، هي دي اللي مطلوبه. بتتباع عند كل العطارين. لو حتى انتي ملقتيهاش عند العطار، دوري على حد عنده شجرة جوافة وخدي منه الأوراق ونشفيها. بس هي متوفرة جدا جدا. تقدري تطلبي منه كمية مثلا ب5 جنيه. هيديكي شوية كتار لأن هي مش بتوزن. هوريكم دلوقتي شكل الكيس اللي أنا اشتريته، واتبقى منه شوية شوية كويسين يعني، بس بعد استعمال مدة طويلة. ده شكله. تاني مكون معانا هو حبة البركة او الحبة السوداء. دي طبعا برضو معروفة جدا، معروف الفوائد الهائلة بتاعتها. ده شكلها، هي اسمها حبة البركة في مصر، انا معرفش اسمها ايه في الدول العربية التانية. ده شكلها. وكمان معانا عسل ابيض، بس خليكي حريصة شوية ان العسل يكون اصلي، ما يكونش مخلوط او النحل متغذي على سكر. هناخد معانا معلقة كبيرة عسل ابيض. خدوا بالكم بقى من طريقة تحضير لان مهمة جدا جدا. اول حاجة هنجيب مصفى، ونغسل نشطف شوية ورق الجوافة ده. انتوا عارفين طبعا هو بيبقى على الشجرة وبيبقى عند العطار، فبيبقى عليه اكيد تراب. فهنشطفه شطفة كده سريعة في الاول. الخطوة دي مهمة جدا علشان ما تغليهوش بالتراب بتاعه، فطبعا يبقى طعمه وحش، واكيد يعني ممكن يكون آم، مضر بالصحة. هنشطفه كده بسرعة وارجع لكم تاني. كده شطفت ورق الجوافة شطفة سريعة، مش غسيل غسيل يعني، عشان طبعا ما تروحش منه فايوايده. وبعدين بقى هنجيب الحاجة اللي هنغلي فيها. يفضل تكون حاجة واسعة شوية، لان طبعا عارفين لما بتغلي بتفور. هنحط كمية مناسبة لكوباية. انا دلوقتي احضر كوباية، هحط الكمية المناسبة واحط معاها حوالي معلقة من حبة البركة، وعلى اصغر عين عندك، وتسيبيهم يغلوا كده بهدوء مع بعض. ما تتسرعيش ان انتي تحطيهم على عين عالية عشان ما تغليش المية بسرعة ويكون لسه فوايد الاعشاب ما نزلتش في المية. على نار هادية، وهنسيبهم شوية يغلوا وارجع لكم تاني. كده غلوا. شايفين لون المية تتغير ازاي؟ طبعا حبة البركة بتغمق لون المية شوية اكتر لو انتي غالية ورق الجوافة لوحده. دلوقتي بقى مش هنحط العسل ولا هنشربه على طول. دلوقتي هنجيب كده طبق صغير او غطا، ونغطي على الكنكة بتاعتنا علشان الزيوت المتطايرة تفضل موجودة ما تطش يعني. هنسيبها كده شوية يعني 5 دقايق لحد ما تهدى، وبعدين نضيف عليها العسل الابيض، لان ما ينفعش نضيف العسل الابيض على مشروب سخن قوي او بيغلي، علشان ما يفقدش قيمته الغذائية. آم، بعد كده بقى هنصفي المشروب بتاعنا بمصفى سلك، وبكده يكون المشروب بتاعنا جاهز. يا رب يكون الوصفة عجبتكم. لو أول مرة تشوف القناة متنسيش تعملي اشتراك وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو الفيديو عجبك اعملي لايك، ولو حابة تكتبي لي حاجة